من نهار بديت المشروع ديال ال salle de jeux وانا كنفكر كيفاش نزيد poste ديال ال simulation اللي الضيق كان حارمني منه، ودابا جات الفرصة مع التوسعة الجديدة اللي بديت فيها غير مؤخرا. وبدات الرحلة مع volant اللي خديتها من marketplace مستعملة ب 1700 درهم، ولكن من بغيت نجربها مع ال PC القديم ديالي باش نوفر شوية ما قدرش يخدم لي les jeux ديال ال simulation اللي غيخصوني معاه. كان ضروري من PC جديد، وخديت معاه حتى moniteur 180 هرتز باش تكون التجربة متكامله، وطلعت الميزانية ل 10000 درهم، هادشي اللي ما كنتش معول عليه. وبقى خاصني كرسي باش تكمل التجربة 100%، وتفاجات من الاثمنه وقلة الاختيارات في المغرب. ومن بعد سيمانه كاملة ديال البحث خديت هذا القرار. واخيرا توصلت بالكرسي باش نكملوا ال setup ديال ال simulation. غادي نفتحوه ونحاولوا نجربوه مع ال poste ونشوفوا كيفاش غادي تكون التجربة. خليكم معايا حتى الاخر. بالنسبة للشكل ديالو الدراري هو هذا كيف ما كتشوفوا. هنا كتجي ال boîte à vitesses، هنا كتجي ال volant، وعنده حتى ال support ديال التلفازه. بالنسبة les pédales كيجيو هنا. الكرسي كتقدر تريقلو البعد والقرب ديالو على حساب الطول ديالك، كذلك كتقدر ترجعو اللور وتزيدو لقدام. التركاب خدا لي وقت بزاف صراحة، فيه بزاف ديال les vis، تقريبا شي 2 سوايع ولا 3 وانا كنركب فيه. باقي لنا غير نجربو مع ال setup كامل، نحاول ندير ال volant، boîte à vitesses و les pédales، ونحاول ندير حتى l'écran ديالي. بالنسبة لل matériel، الكرسي كيبان لي لك عليه. بالنسبة للجلد فهذا ماشي جلد حقيقي، كيبان لي عيان زعما ماشي شي qualité اللي في الكرسي. بالنسبة للحديد كيبان لي شاد راسو، بالنسبة les vis وهذا الشيء كيبان لي شاد راسو. donc غادي نحاولوا نجربوه، كنظن راه قاضي غرض بالنسبة لل poste اللي راني باغي. بالنسبة للكرسي الدراري عطاني تجربه اللي زوينة، كلشي حداك، داكشي اللي كنت كنستنى منه عطاني. ال volant، بلاصة ال boîte à vitesses، وحتى ال support ديال l'écran صراحة كانت فكرة مزيانه بلا ما تقبل الحيط. donc داك العبار راك شادو نيشان مع الشوفه ديال العين. بالنسبة للاخوان ال qualité، بالنسبة للكرسي ال qualité ديالو ما عجبتنيش. اما بالنسبة للحديد واش شاد راسو ولا لا، كنظن شاد راسو مزيان وغادي ينفعني بزاف لل poste ديال ال simulation، وغادي ينقل التجربة ديال اللعب level اخر. كنت ناوي انني ناخذ كرسي ديال شي طوموبيل وناخذ هاد العبارات ونديهم عند ال soudeur. الساعة ربما ما كانوش غادي يكونوا بزاف ديال الميكانيزمات بحال هادي ترجع الكرسي اللور، بحال على حساب الطول ديالك تقد العبار. هادو بزاف ديال الحوايج ما كنتش غادي نستافد منهم كون خديتو عند ال soudeur وتخاف تطلع شي خدمة ماشي هي هذيك. كنصحكم به بالنسبة للدراري اللي بغاو يجربوا هاد التجربة ديال السوغان، وبالنسبة للدراري كذلك صحاب les salles de jeux. فهاد الكرسي خديته ب 3500 درهم، كان هو ارخص خيار في جديد. كنضرب لكم موعد مع فيديو جديد، تهلاو.